بسم الله. سلام الله عليكم خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هاني اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم تكون كلها على خير. كي دايرين خوتي العزاز داخل الوطن وخارج الوطن؟ شكرا جزيلا على اللايكات والاشتراكات. اي وحده قالت في حقي كلمة زوينه، احبك في الله والله العظيم، شكرا شكرا جزيلا. وكندعي معكم في الخفاء، ربي اللي كيشهد على ما اقول. في الخفاء كندعي مع جميع خوتنا المسلمين كافة، في الصلاة ديالي كندعي مع راسي ومع ولادي ومع جميع المسلمين كافة، والله العظيم ربي اللي كيشهد على ما اقول. كما يقال خوتي العزاز، دابا كنصور لكم مع 3 والله العظيم، نكون عندي الشغل ولا شي حاجة ملي كنسالي عاد كنصور باش كنبقى نتسحر ونصلي ان شاء الله. ما عليناش. كما يقال خوتي العزاز، عيش نهار تسمع اخبار. راوينا في زمان غير الزمن، زمان كنشوفوا شي ناس لا حول ولا قوة الا بالله. يسرى قالت لك ما لقات ما تاكل، ماشي خسر فلوس ولا شي حاجة، ما لقات ما تاكل. قالت لك وحلات كتاكل غير المعجنات، بحال البيتزا و les quiches وسميتو والمعجنات. بالله عليك اختي، هادوك الكتاف اللي عطاك سيدي ربي الحبيب، فاش مخدماهم؟ في الماكياج، في الصبايغ، واش كيتحرك هنا، السيشوارات، فاش اختي؟ بالله عليك كيفاش؟ راجعي نفسك وراجعي الحسابات ديالك، وخافي رب العالمين وقولي انا اش كندير في الدنيا الخبيثة اللي ما تستحق الجناح بعوضة. قالت لك ما كنعرفش، قالت لك قولوا لي شنو غندير، شنو غنطيب، شنو هادي. لا انتي ما عارفه، ما كتمشيش للسوق، ما عارفه شنو طيبي. انا نقول لك شنو طيبي. راه كنتي كبرتي مع سعاد وشفنا شنو كانت كطيب وشنو كانت كدير. هذيك الساعة فين كان عقلك انتي؟ كان عقلك في التفاهات، كان عقلك في الماكياج، في الصبايغ، في طولي تلصقي الضفار، هادشي اللي فالحه فيه. وسمعي نقول لك، الا بقيتي تاكلي هادوك العجائن راكي غادي تخرجي على داك الوليد مسكين. دابا انتي كنتي كترضعيه، الا كنتي كترضعيه الله اعلم، يعني داك الطفل شنو كيستافد منك؟ المعجنات، شنو كيستافد منك؟ البيتزا، les quiches، الحوامض، شنو؟ حتى العصير ما كديريش طبيعي، كتجيب غير داك العصير ديال الغبرة ولا ما عرفت ديال القرعة ولا ما عرفت ديالاش. هادشي اللي كديري. شوف اختي نقول لك، هذاك الطاجين اللي شاريه وحطاه علاش ما طيبيش فيه خضيره؟ علاش مرة ديري طويجين ببصيله وشوية ديال الدجاج وشوية ديال اللحم، ديري شوية الفريت هكا، راه عندك هذيك سميتها القلايه الهوائية، ديري فيها الفريت مالكي، وديريه من الفوق، وديري شوية الزيتون وخبيز ديال الزرع وشليضه وعصير طبيعي. مالك اختي، مالك على هاد اللهفه ومالك على هاد الشحفه؟ بالله عليك راجعي نفسك. كاين ما ديري، مرة ديري الحوت، لما كنتيش قاده تقليه شوية، ديري الشلاضه، ديري شوية البلبوله او السميده. كاين ما يدار الحمد لله، كاين ما يدار وكاين وكاين وكاين. ديري طاوه ديال الحوت ودخليها الفران. ما عندكش الفران؟ لا ما عندكش الفران خصني نسلفوه لك. هادشي اللي نقول لك انايا. دابا انا كنهضر ما كنهضرش لك نتيا، كنهضر على داك الطفل، هذاك الطفل المسكين اللي ما كيستافد منك والو. عليه مسكين كنشوفو كيضحر. بالله عليك راجعي نفسك. كون كنتي مخصوصة نقولوا راه ما عندهاش مسكينه، كون كنتي مخصوصة نقول لك راه ما عندكش. واش انتي شاريه الكوكوط حاطاه تما، وشاريه الطاجين، وشاريه المواعن، شنو كتسناي؟ كتسناي حتى تجي عندك هذيك المراة، مسكينه اللي كتجي عندك المساعدة، تسناي حتى تجي طيب لك، اولا تسناي جداك، اولا تسناي السريعة، وتسناي السريعة طيب لك. الطياب ديال السريعة هو طياب. ما عليناش. التفاهات ديالك يسرى تفاقمت وفات الحدود والله العظيم. شوية عاوتاني قالت رمضان عينا به، القنطه وهادي وبزاف وكيجي الملل. ثاني مرة وانت كتقول هاد الكلام هذا، ثاني مرة. اختي الا ما قديتش تصومي، شكون اللي قالك صومي؟ الا ما قديتش تصومي علاش غتصومي وانت اصلا راه كليتي النص ديالو؟ شوف نقولك واحد الحاجة، رمضان راه ماشي مدير غير على ودك نتيا، راه كاين ناس صالحين تائبين اللي ما كيسخاوش به وكيبغيوه يطول. علاش؟ حيت انت قلبك فارغ اصلا اختي، قلبك فارغ، فارغ من الصلاة، فارغ من الذكر، من التقرب من الله. انت كتفكري في عيساوه، انت كتفكري غير في عيساوه ودير الاب ديالك عيساوه، ولا تمشي للسهرات وتبقاي تصفقي بيدك وتباني وتعيقي وداك الشيء. انما الدنيا متاع الغرور، انما الدنيا متاع الغرور. لو كنتي كتبغي، انا نقولها مرارا وتكرارا، لو كنتي كتبغي ولدك غادي تاكلي ماكله نقية، وهذيك العواصير اللي كتشربيها اللي ماشي طبيعية، هذاك الولد غديري له les gaz، هذاك الولد غتمرضي ليه الكريشه ديالو. على مسكينه كيضحر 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 في كل فيديو، هذاك الضحر اللي كيضحر غير طبيعي. بالله عليك غير قولي واش دابا انت صعيب عليك تجيبي خضيره، بطيطه، خيزو، ها الشيفلور، ديري، انا نقول لك ديري طويجين بحال اللي كندير انايا. انا لما كنتش كتعرفي انا غنوريك. كتغسلي الطاجين وتحطيه، كتشدي بصيله كتشلضيها ياكي، كديري فوق منها شوية دجاج او الحيمات كيكونوا مغسولين. الدجاج كتغسليه بمليحه، كتحيدي منه الزفر وكتعصري عليه شوية الحامض وكتخليه حتى تيقطر منه داكشي، وكديري فوق الطاجين. ملي كديري فوق الطاجين كديري، انا شوف خوتي انا الكمون كنطيب به، انا الكمون تيعجبني، صحي ومزيان للمصارن والمعده. جوج حاجات اللي ما كنديرش فيهم الكمون هو كسكسو والحريره، اما داكشي اللي بقى كله كندير فيه الكمون. سمحوا لي، كدير شوية الكمون وكديري له شوية البزار، ما كنقويش البزار غير شوية، شوية الكركم الطبيعي، ما كاين لا كنور لا يديك ولا يخليك، شوية ديال سميتو يا ربي سكنجبير، هادو اللي كندير، شوية القزبر مقطع من الفوق، وطيبي بالزيت الزيتون، واخا ديري غير معلقه ما ديرش الزيت الاخرى. كتخلي داك الطاجين كتنقصي عليه وتخليه حتى يتشحر. ملي تشوفيه يتشحر ولا كيتختخ غتجدي بطيطه وخيزو او جليبينه او الفول. انا كيعجبني الفول، داك الفول الخضر اللي كيتباع في السوق، كنقشرو كنديرو فوق الطاجين من الفوق، وعاد كندير بطاطا هكا تنقاد، اما كنديرها دواور اما كنديرها طويلة. كنمرق شوية وكنقص البوطه وكنسد عليه، اما كندير طريف ديال الحامض من الفوق شوية فوق الدجاج او فوق الخضرة، وكنطفي عليه حتى تنطفي عليه. عاد كندير فيه شوية الزيتون، مرة كندير الزيتون مرة لا. الزيتون الا جاك مالح كما كندير انا، كديري واحد الزلافه وكديري فيها الماء وكديري فيها داك الزيتون وكتخليه حتى تحيد منه ديك الحموضيه، وعاودي غسليه وعاودي غسليه، وملي تسالي دردريه من الفوق وخبيز، وشوفي كيفاش غتحسي. هذاك الوليد غادي يرضع منك رضاعه طبيعية، هو غيستافد وانت غتستافدي وغتبقاي ما ترضعي. او انت غير البيتزا، انا البيتزا كنديرها من العام للعام، انا كنبغي داكشي طبيعي بلدي بلدي. عرفت شنو بلدي؟ بلدي. انا الطاجين كيعجبني علاش؟ حيت فيه الخضر، وكندير فيه الخضر، مرة ندير البسباس، مرة كندير خيزو، مرة كندير البطاطا الحلوة زوينة. البطاطا الحلوة خوتي كتحمقني. والفول، عرفتي الفول مرة كنشرملو بشوية الكمون، شوية الثومه مليحة، فهمتوني؟ كندير فيه غير الكمون ومليحه وشوية السودانية. ما عليناش، حنا وريناك واحد شوية. الله يهديك على نفسك، الله يهديك على نفسك، الله يهديك على نفسك. راك عيقتي بزاف وعيقتي وكتقولي انا ولدي. انا نقول لك انت ولدك كتبغي تشوفي فيه غير يكون مدوش ويكون يبان لك زوين. الزين في الصحة، الزين في الصحة ديال ولدك ماشي في الوجه، الزين في الفعل، خص يكون فيك انت فعل زوين. او مالك انت les quiches البيتزا، les quiches البيتزا، سباكيتي، العصير غير طبيعي. انت واقيلا اصلا غير طبيعية بصريح العبارة. لا ما طيبش لك جداك ما تاكليش. ها وراتي بدراعك، راك زعما كبرتي مع امك ومع باك، شنو زعما؟ واش نقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله. الا كنتي كديري هادشي بالعاني امام الملأ وقدامنا حنا باش نبقاو نهضروا، باش الناس يبقاو يقولوا راها ما كتعرفش، راها معفونه، راها فاعله، راها تاركه. انا ما نقول لك لا معفونه، ما نقول لك لا هادي ولا ديك ولا يخليك. انتي اختي كديري التفاهات وغتبقاي دائما في التفاهات الا ما رجعتيش نفسك وما رجعتيش الحسابات ديالك. لو كنتي قريبه من الام ديالك، لو كنتي قريبه منها، غتكوني عايشه واحد السعادة اللي عمرك ما شفتيها في الحياة ديالك. دابا انت راه عايشه الكرب، تلفتي، ما عينك السريعة تجمع لك، ما عينك جدك تجمع لك، مرة تعيطي على اختك، مرة تعيطي على بنت عمتك، تلفتي. قابلي دارك وقابلي ولدك وقابلي كوزينتك. عرفتي خوتي دابا كاين الشتا، كنسمع سوا الشتا، الحمد لله رمضان جا زوين، الحمد لله والشكر لله، الف حمد والشكر لك يا رب العالمين. هاد الشهر الكريم زوين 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 بزاف وعجبني، ما فيه عطش ما فيه جوع، الحمد لله. كنديروا داكشي بما يرضي الله، كنصليو صلاتنا، الله يغفر لنا والله يتقبل منا هادشي اللي كنتمناو من عند رب العالمين. الله يغفر لينا والله يتقبل منا صالح الاعمال لينا وليكم يا رب العالمين. والله العظيم اخوتي العزاز، راه زعما شنقول لكم، الحمد لله الحمد لله. جوج اعياد عندنا زوينين، هما العيد الصغير وعيد الكبير، الحمد لله هما اللي كنفرحوا بهم.